أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان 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 واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان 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 واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. بسم الله الرحمن الرحيم.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه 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 فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه. بسم الله الرحمن الرحيم. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه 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 فيتعلمون منهما ما يفرقون به فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه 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 فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه فيتعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه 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 فيتعلمون منهما ما يفرقون به بالمرء وزوجه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم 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 ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم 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 ولا يتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون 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 ما يضرهم ولا ينفعهم. بسم الله الرحمن الرحيم. يتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون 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 ما يضرهم ولا ينفعهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق ولقد علمنا من اشتروا ما له في الآخرة من خلاق.
بسم الله الرحمن الرحيم ولبئس ما شروا به أنفسهم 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 لو كانوا يعلمون ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولبئس ما شروا ولبئس ما شروا به أنفسهم ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون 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 بسم الله الرحمن الرحيم ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون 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 بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا
بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فحسبتم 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 أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فحسبتم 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 أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون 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 فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم
بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. ومن يدع مع الله إلها آخر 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 لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يدع مع الله إلها آخر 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 لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به فإنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. لا برهان له به إنما يحساب عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به إنما يسابح عند ربه إنه لا يفلح الكافرين وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شفاظ من نار ونحاس فلا تنتصرن فبأي آلاء ربكما تكذبان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه.
يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم بسم الله الرحمن الرحيم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم بسم الله الرحمن الرحيم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم بسم الله الرحمن الرحيم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم بسم الله الرحمن الرحيم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قوم أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر بسم الله الرحمن الرحيم والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يلق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر بسم الله الرحمن الرحيم والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح حيث الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما بسم الله الرحمن الرحيم والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والق ما في يمين قد القف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. اضرب بعصاك الحجر. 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 فانفجرت منه 12 عينا. بسم الله الرحمن الرحيم. اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. اضرب بعصاك الحجر منه 12 عينا. اضرب بعصاك الحجر. اضرب بعصاك الحجر. بسم الله الرحمن الرحيم. فانفجرت منه 12 عينا. فانفجرت منه 12 عينا. فانفجرت منه 12 عينا. فانفجرت منه 12 عينا. قد فانفجرت منه 12 عينا. فانفجرت منه 12 عينا. بسم الله الرحمن الرحيم. اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. فاضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. بسم الله الرحمن الرحيم. اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
بسم الله الرحمن الرحيم ومن علمة فانظر كيف كان عاقب المجرمين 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 ومن علمة فانظر كيف كان عاقب المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضرب الناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.